اهلا وسهلا يا سعاده الباشا. لا اله الا الله، امورنا يا فندم. ومال ومن غير اذن النيابه، يا الف مرحبا. يلا يا رجاله شوفوا شغلكم. سعاده الباشا احنا ناس بتوع ربنا، واللي زي ما يقولش للحكومه لا ابدا. تصدق بالله سعاده الباشا، انا اللي اخرني عن فتح باب لمعاليك انه كنت بختم الصلاه على السجاده. مش كده يا سماح؟ انتش نشقه يا فندم، مفيش حاجه خالص. مش قلت لك يا سعاده الباشا؟ مش قلت لك يا باشا احنا بتوع ربنا؟ كل اللي بتسمعه عني دي اشاعات اعداء النجاح. صدقني يا سعاده الباشا، هو انا لو بتاع مخدرات كان يبقى ده حالي؟ هنشوفك يا جناب السلطان. سلام، خدوا بالكم انتوا نازلين. ما ينفعش من على الباب كده. الله، طب المره دي ما تتحسبش. مبسوط كده؟ عاجبك الرعب اللي معيشنا فيه انا وبناتك ده؟ وانت حد لا سمح الله داسلك على طرف لا انت ولا عيالك. اقلعي بس العبايه ديت، هي اللي موتراكي. مش قلعه ولا متنيله. خلاص براحتك، استاذنك اخد حاجتي. ايه ده؟ حاجتي ايه؟ امانه كده كنت شايلها. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ عجوه. يا نهار اسود. العجوه؟ يا مصدي يا مصدي يا مصدي. انت ايه؟ انت جنس ملتك ايه؟ طب انت مش خايف عليا؟ افرض كانوا فتشوني. يبقى نصيبك واقول الحاجه دي تخصك وابيعك في اول ملف. لا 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 لا، انت مش طبيعي. صناعي. انت البتاع اللي بتشربه ده وينمصحف لحسلك نافوخك. طلعني يا سلطان، طلعني بقى. وكفايه لحد كده يا اخي، انا اتجوزت صاحب بوتيك مش تاجر مخدرات. ما كلها تجاره يا بنت، وبعدين لولا المخدرات اللي مش عاجباكي ما كنتش عايشتك في العز ده كله. عز؟ هو فين يا اخويا العز اللي انت بتقول عليه ده؟ ده انت معيشني في حته شقه جربانه. ما نقدر اعيشك في فيلا حماره، بس ساعتها هيقول لك من اين لك هذا؟ نبقى بنسلم نفسنا بهبلك ده. تسلم ما تسلمش وديني، ما انا عدالك فيها. استني بس، راحه فين؟ الباب من هنا يا حلو. هاخد حاجتي. لا حاجتك ولا عيالك يا بت. وكلمه تاني ثلاثه بالله العظيم، هديكي بالجزمه. جزمه يا عرباجي يا حيوان. انا حيوان يا بنت الكلاب يا بنت الادب. انت كنت تربيتي، انا زهقت من كلمتين الشرف اللي انت دوشاني بيهم. خلاص عايزه تطلقي، انت طالق وبالتلاته. اقسم بالله انا في حاجه تمام غالي يا سلطان. لا غالي ولا رخيص يا حبيبتي، ورقتك هتوصلك عند خالتك جوه. يلا.